مرحبا يا اولاد. اهلين بابا. اهلين اهلين اهلين. بابا جبت لي بطاطا؟ طبعا، شلون جبت لك احلى بطاطا. بدك هاد ولا هاد ولا هاد؟ هاد. هذا تفضل، هذا لك وهذا لك وانت هذا لك والزهري هذا. صحة وانا. شو هذا بابا؟ شو هاد؟ شيبس. بس انا ما بدي شيبس. لك شو بدك؟ انا بدي الشوكولامو. شك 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 شو؟ شوكولامو. شو هاد شوكولامو؟ ما بتعرف شو هي شوكولامو؟ لا والله ما بعرفها، شو هي؟ شوكولامو. يعني قصدك هي شوكولا، شوكولاتة؟ لا بابا، مو شوكولا، شوكولامو. اسمعي، شوكولامو شوكولامو. العمى، ايش الجيل هذا؟ من هلا صار بيعرف شوي الشوكولامو. كل شيبس بدك شوكولامو.